بسم الله الرحمن الرحيم أتباعا وأنت في حرم سدك قاطين وللظالمين مباين جليس البيت والمحراب معتزل عن اللذات والشهوات تنكر المنكر بقلبك ولسانك على حسب طاقتك وإمكانك ثم اقتضاك العلم للإنكار ولزمك أن تجاهد الفجار فسرت في أولادك وأهاليك وشيعتك ومواليك وصدعت بالحق والبينات ودعوت إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة وأمرت بإقامة الحدود والطاعة للمعبود ونهيت عن الخبائث والطغيان وواجهوك بالظلم والعدوان فجاهدتهم بعد الإيعاد إليهم وتأكيد الحجة عليهم فنكثوا دمامك وبيعتك وأسخطوا ربك وجدك وبدأوك بالحق فثبت للطعن والضار وطحنت جنود الفجار واقتحمت قصل الغبار مجالدا بذي الفقار كأنك علي المختار فلما رأوك ثابتا جاش غير خائف ولا خاش نصبوا لك غوائل مكرهم وقاتلوك بكيدهم وشرهم وأمر اللعين جنودا فمنعوك الماء وورودا وناجدوك القتال وعاجلوك النداء ورشقوك بالسهام والنداء وبسطوا إليك أكف الإسلام ولم يرعوا لك ذماما ولا راقبوا فيك آثاما في قتلهم أولياء ونهبهم رحالات وأنت مقدم في الهفوات ومحتمل للأذيات قد عجبت من صبرك ملائكة السماوات فأحدقوا بك من كل الجهات وأدخنوك بالجراح وحالوا بينك وبين الرواح ولم يبقى لك ناصير وأنت محتسب صابر تذب عن نسوتك وأولادك حتى نكسوك عن جوادك فأويت إلى الأرض جريحا تطأك الخيول بحوافرها وتعلوك الطغاة ببواترها قد رشحا للموت جبينك واختلفت في الانقباض والانبساط شمالك ويمينك تدير طرفا خفيا إلى رحلك وبيتك وقد شغلت بنفسك عن ولدك وأهاليك وأسرع فرسك شاردا إلى خيابك قاصدا محمحما باكيا